لو بيد ارجع ساعتي وين ارجع؟ اليا صدفة والله بقفر بيها لما ترجع بشر ما اعرفه، وانهي العلاقة من العرق قبل الدمع والونة. مو انت بالواقع كذب واقضيها انا اتمنى. من اولها ما انطي وجه واوصيك لا تدوس انتبه، مرات سهلة تطب قلب بس صعبة تطلع منه. يل طيحتني من وقت والله على مودك كذبت، نام انت ويطبني سهر واتقلب وما